خوتي اللي كيتفرجوا فيا سواء من الفيسبوك ولا من الانستغرام، راني عارف فوق ما كنحط story كيتحط في الانستغرام وفي الفيسبوك. شكرا بزاف على ميساجاتكم، ولكن اخوتي سمحوا لي بزاف بزاف على الطريقة كيفاش درت واحد story قبل من هذا، وسمحوا لي بزاف كيفاش غادي نهضر معكم. ولكن راه شي كيف ما بغى يكون، سواء influenceur ولا يوتيوب ولا انستغرام، راه هو في الاخير كيبقى بنادم. تخيلوا معايا حطيت واحد الفيديو غير من هنا واحد شويه، تقريبا ما كاملش نص ساعه، حبست في واحد truck stop وهضرت لهم وعطيتهم واحد النصيحة من القلب. وحق الرب لا نصيحة ما فيهاش لا فهامات لا حتى شي لعبه، نصيحة من القلب. وتخيل معايا الاجابة ديالهم و ماشي انتقاد والكومونتيرات جاهله. كنقول واش دابا عباد الله، بنادم باغي لكم الخير، كي partager معكم شي حاجه، وكنقول لكم شو رموكات مساكن ناعسين في الخلا وما كرهوش يكونوا حدا والديهم كذا، وضرب في شي نص ساعة ضرب شي 35,000 وطالع، وغير شدوك الكومونتير السلبيات وانا نمسحو. قلت هادو راه ماشي هادو راه حسن عوانكم. انا تنهضر مع الناس اللي زوينة في المغرب. انا عارف كاينين بزاف الناس زوينين عندي في الانستغرام، فيسبوك، ناس بعقلها واصله. راه خوتي حسن عوانكم، والله الا حسن عوانكم. انا راه تنقول شي مرات تنبقى نقول لراسي واش انت ربي سهل عليك هربتي ومازال لاصق في هذه النوعية هذه. راه حسن عوانكم عايشين مع هذا الزومبي. راه الشيء الجهل اللي كنشوفه في الكومونتيرات من عند شي مغاربه، البعض فيهم راه لا راه لا يعقل. السلبية والانتقادات داكشي ما كيدير فينا والو، ولكن راه الجهل انا اللي كيعصبني، راه اللي كيجعرني انا هو ديك الجهل. راه ما يمكنش كمية ديال بنادم في 2024 مازال جاهل.